بقات غفلة في تركيا في الحوايج. ترى كنت كنجي لهاد outlet فيه les marques Lee Cooper، Benetton، كاين des marques locaux ديالهم. طارت 3000 درهم كتعمر باليزه كبيرة وكتشريها من هنا. كتشري الباليزه من هنا وكتعمرها وديها عامرة وما كتفوتش 3000 درهم. دابا الاسم خرجنا نضربوا شي دويره غنتسركلوا شوية. عندي ديما، انا ديما كتبقى عندي اسطنبول كارطه، déjà مشارجيتها ب 200. ها دابا نشوفوا بشحال ولا ال transport. بغا نمشي لواحد l'outlet نشوف الاثمنه فين وصلات عندي، نشوف journée بشحال ولات 17 تقريبا 6 دراهم تقريبا، ما تزادش بالنسبة لها. عندك الدولار ولا الاورو ملي كتكونفيرتيها ما تزادش، ولكن الا فكرتي بالليره راه تزادت. انا وصلت Levent، هذا المول هذا هو قديم شوية ولكن فيه واحد ال outlet مزيان. غندخل نشوف الاثمنه واش باقيين هما ولا لا، ولا داكشي ولا الخيال العلمي. ولكن تنصلي المغرب، مبقى والو المغرب، نصلي المغرب في الجامع عاد نرجع. الجامع يلاه كان بان ليا كيتبني. الله اكبر، سبحان الله. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. هذا والله ما مول، هذا ال parking والله ما ديال المول، هذا ديال الجامع، ال parking ديال الجامع تحت ارضي. جامي كريس، هذا ال parking ديال المول. تا شوف عاد دخلت الطواليت، والله ما ديال المطار، هذه الجامع، هذه الطواليت، هاد بلاصة الوضو ديال اللي كنجي لهاد ماركة دنياسي. انا ندخل نشوف الاثمنه، كانت فيه اثمنه زوينة صراحة شحال هادي. دابا غندخلو نشوف الاثمنه كي ولات. فيه ماركات، فيه شي ماركات locales، وفيه هما les marques اللي فيه Benetton، Kappa، Pierre Cardin. غتغفل في تركيا في الحوايج. ترى كنت كنجي لهاد outlet فيه les marques Lee Cooper، Benetton، كاين des marques locaux ديالهم. طارت 3000 درهم كتعمر باليزه كبيرة وكتشريها من هنا. كتشري الباليزه من هنا وكتعمرها وديها عامرة وما كتفوتش 3000 درهم. دابا الاسم Gap، التسبر ديال هاد Gap ما كاينه 1000 درهم دابا ولاو. حتى هادو راه ما كان عندهم شي رخيص. Benetton حتى هي كانت عندهم رخيصة جدا، وراه ما كاينه 400 500 600 700 درهم. بحال دابا هاد Benetton عادية هادي 450 درهم، هادو 450 درهم الصف كامل. هادي اللي رخيصة شوية نقول 370 قسم على 3، هادي 450، هادي 400. ترى هاد Benetton كانوا رخاص جدا، دابا ولاو دايرين الكرون. هادي 350 درهم Benetton. كانت كتلقى هنا سبرديله Benetton ب 300 درهم، 200 درهم. Pierre Cardin تلقاها فابور، هذيك ما بغاها حد، ما بغاها. الباليزات رانا نوريهم ليكم، الباليزات تا هما كانوا فابور. les marques اللي فيه هذا كان فيه Benetton، Pierre Cardin، LTB. LTB اللي بانوا لي الجينات رخاص شوية، Dunlop، Beverly Hills Polo Club، و US Polo. كاين شي ماركات اخرين ما معروفينش بزاف ولكن اللي رخاص بحال هاد LTB رخيصة 150 ليرة. هاد السراول ديال البنات 50 درهم marque LTB. كاين شي حوايج كاين اللي كيديو فيهم رخاص بحال الكباب حتى هما، الكباب ترى رخاص. ال Benetton ولات كانت والله كانت كدير شي 600 درهم 700 درهم، دابا راه 1000 هي 1100 درهم هاد الخضرة. ترى هاد السيكان ما كان بغاهم حد، دابا كان رخيص هادشي. طلع الثمن. ترى outlet مع هاد البلاصة قليل ما كانش، مع كتشوفوا خاو ما كيعرفوش الناس بزاف، ترى كان رخيص. Benetton 350 درهم صنادل ديال Benetton. هادي دابا Benetton 300، قولها 350 بزاف. دابا هادي راه كانت كيف هنايا كتفوت 150 درهم. ال Dunlop كانت عندهم بطاطا Dunlop 450 درهم، 600 درهم. donc كاين الثمن. بعد Pierre Cardin ما كنبغى حد. لا دابا فحال هادي 350 درهم راه بزاف. Polo، Polo Club تا هو 400 درهم. بحال دابا هادي 400 بزاف زعما بالنسبة لهم هما. ما تنقولش حنا، ما تندويش، ما نتقارنش مع الاثمنه ديالنا حنا. بالنسبة لهم هما الاثمنه اللي كانوا شحال هادي راه كنقول لك دابا انا كنقارن لك مع 6 شهور هادي اللي كان العملة ما كانتش طايحة بزاف، الفرق ديال جوج ليرات في الدولار ولا ثلاثة. Pierre Cardin 650 درهم. غالي. 400 درهم هاد Gap هادو 300، 400 من 300، 400 قسم على 3 ان شاء الله يعطيك بالدرهم. Marie Claire شي marque هادي ما معروفاش. قسم على الليرة دابا قول بحال هي 3 درهم هي 3 ليرة. 400 130 درهم. ولكن هادو والله الا كانوا كتشريهم 80 درهم، الا طارت 70 درهم تما ولاو 3000 بحال قلتي، قول 950 درهم، 1000 درهم. وهادو راه كانوا هنايا غير ب 600 درهم كيبيعوهم هنايا. فهاد déjà جيت لقيتهم ب 600، هما ما عندهمش les tailles كبار بحال ما عندهمش 58 قليله. طلع عندهم الثمن ديال بصح. مرة ندمت علاش ما خديتهاش. دابا راه ولات ب 1000 درهم، ديك المرة هادي كانت غير بشي 550 درهم، double الثمن. وهاد الصغيرة كانت ب 400 بحال هكا، ما كاملاش 400. دابا راه تقريبا 800 والصرف، 800 درهم. وانس وشحال طبعا جولة غالي 200 درهم، كانوا 100 درهم. والله الا كنت دابا ولاو كنت كنشريهم 100 درهم، 120 درهم. تخيل وصل كلشي 200 درهم. القضية عندهم حامضة، طلع الثمن. كنتي كتشري جوج ب 600. الصندالة غالية ولا عندهم هادشي غالي بحال 140 درهم. هادو ما كانوش كيفوتو عندهم 60 درهم هنا. هاد Pierre Cardin هادي شحال دايرين لها؟ 600، 200 درهم. هادو ان شاء الله ما كان كيفوت 100 درهم. تيكايا اللي ما كنبغاها حتى حد، عرفتي داكشي تيكايا كان هو البرخوص ديالهم، ما بقاش برخوص، والله ما بقى برخوص. انت كتشوف شي حوايج دابا داخل هذه قميجه ديال 180 درهم، دابا هذه قميجه 180 درهم 500 ليرة، ما قميجه مستكوكه. قوام 100 درهم، هذه قوام ديال 100 درهم، هذه قميجه ديال 200 250 700 ليرة، قسم على ثلاثة تقريبا هي علاقة 63 درهم. هذا قول هي هذيك 70 80 درهم. غلاش عندهم الدعوة ديال بصح. التريكو ديال 400 دابا، ولا التريكو ديال 400 قسم على ثلاثة راه هي 120 درهم. بحال هادو في شي انتكايه ما كانوش كيفوتو 60 درهم، 70 درهم. حتى دار راه شي انتكايه، ماشي شي حاجة شي ماركة ولا شي بحال داك ال outlet اللي كنت فيه قبيلة، برخوص هذا، ماشي شي جوده. غلاش عندهم الدعوة مع ما بقى رخا في تركيا، ما بقى shopping في تركيا، صافي سالا ال shopping في تركيا. بقى تمشيو لاسبانيا وماليزيا ديروا shopping.